الحمد لله الذي إذا لطف أعان وإذا عطف صان له الحمد في السر والإعلان ما أعظم شأنه ما أعز سلطانه ما أرفع بنيانه ما أوضح برهانه ما ألطف حنانه سبحانه لا يتأثر بالمدى لا يتغير أبدا لم يزل واحدا أحدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا غفار الذنوب ستير العيوب كشاف الكروب علام الغيوب لو سأله أهل سماواته وأرضه إنسهم وجنهم حيهم وميتهم رطبهم ويابسهم ذكرهم وأنثاهم فأعطى كل واحد منهم مسألته ما نقص ذلك من ملكه شيئا إلهنا إلهنا لا يباريك في الكرم أحد لا يضاهيك في العطاء أحد لا يتقدم عليك في الجود أحد اللهم صل على سيدنا محمد وآله اللهم اهدنا في من هديت وعافنا في من عافيت وتولنا في من توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت لا ملجأ ولا منجأ منك إلا إليك نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل فأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا ولا إلى النار مصيرنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا إلهنا إلهنا حللنا عليك في هذه الليلة المرجوة
الكرم والجواد في بيته أجود. اللهم اجعل ضيافتنا عتق رقابنا من النار. اللهم اجعل ضيافتنا وقرانا عتق رقابنا من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. إلهنا فاضت لك عبراتنا، ذلت لك رقابنا، رغمت لك أنوفنا. لا تجعلنا في هذه الليلة أشقياء، لا تجعلنا في هذه الليلة أشقياء ولا محرومين، واجعلنا فائزين مرحومين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو، يا من قلت عن نفسك أنك تحب العفو، اللهم اعف عنا، اللهم اعف عنا رجالا ونساء، شيبا وشبانا، صغارا وكبارا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنت الكريم ومنك الكرم فأكرمنا، اللهم أنت الغني ومنك الغنى فأغننا. اللهم إنا نسألك بأحب أسمائك إليك وأسرعها إجابة لديك، نسألك بما سألك به الأنبياء وناداك به الأولياء وناجاك به الأتقياء والأخفياء والأنقياء. اللهم اجعل بيننا وبين النار وبيننا وبين النار برزخا وحجرا محجورا. اللهم اجعل بيننا وبينها ساترا منيعا. اللهم إن العرب والعجم إذا استجار بهم عبد من عبادك أجاروه، وأنت رب العرب والعجم، أجرنا من النار، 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 أجرنا من النار. اللهم إنا ضعفاء، يا من قلت وخلق الإنسان ضعيفا، اللهم ارحم ضعفنا، اللهم ارحم ضعفنا، اللهم ارحم ضعفنا وغوثا.
ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.